طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح. الحمد لله الذي بلغنا لشهر رمضان، ونسأل الله عز وجل أن يعيننا على الصيام والقيام، وأن يجعلنا من المقبولين. ونسأل الله عز وجل أن يرحم موتانا وموتى المسلمين، وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح. كبرات أحواتي أحتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى وفقنا صيامنا شهر رمضان بزحنا. توم قال أحواتنا دما إن شاء الله صباح تجمروا دماني ربي يوفقكم، ونسأل الله عز وجل أن يؤلف الجميع. الحمد لله. طبعا كل جزء عامة كونن كله رمضان، كل عامة آياتنا القرآن نذكره، أحاديثنا الرسول عليه الصلاة والسلام نذكره. نسيو حدش نجار أين مسنينا، لكن كابتي آية، كابتي معجزة، كابتي فضل، كابتي نعمة نيسلمنا. كلما تكرره، كلما تدغمو مملسو طعمي وسخ، مملسكا هرفان تقبر. هذا من فضل الله علينا. كمزا سورة الفاتحة كاب حق مقدم، كاب تأكل جميركا كساب كاب زو الدنيا زي تفانو. سورة الفاتحة بزوا حدا أما عالتي 17 جزء تقرأ، لكن كل معالتي تتجدد. كمزا حدش شعو تقرأ زلخا يقونك بزوح معاني، بزوح ترجمة، بزوح تدبر دماني. انت دا أجير كاوين زيادة تي إيمانك مسؤ كبن دابلي قيد مالتيو. والحمد لله صيام رمضان كابتي عبادة عظيمة فرضها الله على الأمم. زي صيام زي نأمة محمد راح زي كونه كدمينا زنبورو هزبتاتوين رب العالمين صوم فرد غير اللوم، صوم كتصومو عزيزو. إذا عبادة زي أنبار أب كلهم هزبتات كاب نبرت، نكلهم كاب عززا رب سبحانه وتعالى حباي عبادة فتوتي أمالتيو. ولهذا ربنا عز وجل أب سورة البقرة انتايلو آية 283: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذا آيازيا بزوح نقراتيا تحبرنا. أولا أن الصيام فريضة محكمة، كابتي محكم زخونة فردتات رب عززو حانت مخانا تقلزلنا. كمون أنه عبادة قديمة في جميع الشرائع. إذا عبادة زي أنا صيام دماني نكلهم هزبتات تحالفو دما تفريدا قديتا 5 نبرة دماني تبرهالنا. كمون إذا آيازيا أبت ختامناتا لعلكم تتقون يلو أن الغاية العظمى تزعابي ناي صيام أمنتايو يعني تعلامو انت دايلنا تحقيق التقوى. تقوى نيربي نختركب أب تقوى أفرح نيربي يبصحكا انت دا أب قبوت سيمكا هي مالتي. إذن هذه الآيات تتضمن النداء صاوعيت نيربي اللواء يا أيها الذين آمنوا إلو. هذا تشريف وإعلامهم شرفي مستم زآمنوا خوينكا يا أيها الذين آمنوا أنتم زآمنكم إلو. كل جزء آيات كم زعينة زي نداء كله يا أيها الذين آمنوا زبل كمتي صحابي زبولو وي تئزاز نيرب له وي دمان تخلكلو زبلالو. إذا أدماني تئزاز يا إعلام بأن الصيام فرد كما فرض على الأمم
قبلكم كمتين قدميكم زنبورو رب دعززهم نعختكم دماني عزيزكم الله إلو ليبلغوا به منزلة التقوى مأنتن أبوتا أبدرجة ناي تقوى من تتبجحوا لعلكم تتقون إذن فالصيام هو مدرسة إذا الصيام زي عبي بيت مرتئو مجال لتزكية النفوس نفسخات تنسحلئو وصيام فضيلة ناتو عبيت ناتو باللجأ ناتو عبيو كاب كل العبادات الدماني فلي أبلوا ربنا عز وجل نزا صيام زيئة أب حديث الصحيح كل عمل ابن آدم له ويل إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به كل عبادة نعخم يلو ربي إلا الصيام صيام قل ناتي آيلو نعي آيلو نعم كل نسجدو كل صدقان هو كل كلمة الطيبة كل سعرت قبرو نابربها قرار بها نربي إلكا خات سرحو لكن ربنا عز وجل كمزي بالو انتهي بالعلماء كباتهم النووي رحمة الله عليه إضافة الصوم إلى الله إذا صيام زيئة ناتيئة إلو ربي كمرتسان كله تشريف عظيم عبي زخونة كبرتي زهبازلو لأن الصوم بحادش نخدماني صيام سيريا مستريا بين العبد وربه أمونكو خان أمونكو ربن مستريا صيام كوينو تباهلو له كل سب رمضان مخانو كم زاتو كلاتنا نحد عدنا صوامي مخانو يخاطفلتو لكن تدعبل يعود يستيدو بجك ربن نفسون زفلت أهلن مالتي إذن سيريا بين العبد وربه لا يطلع عليه إلا الله بجك ربي كالي زفلت أهلن مالتي إذن إذا تشريف يا إذا ناتيئة قبل كل ربي رب العالمين كل مخلوق ناتيئو نقل قلقن إذا ناتيئة يبل ناقة الله له بيوت الله نبل إذن إذا كل وانو ربي لكن شرف كبرت كوبو انت دا أدليو رب العالمين وروح منه إلو ناي عيسى روح كلاتنا أرواح ناي كاب ناي ربينا لكن تشريف زيادة شرف الله مالتي ناتي يقبل كله إذن إلا الصوم له فإنه لي ناتي له وأنا أجزي به ناي صيام أجري دخوني قرآن تقريكا ألف لام ميم تيلكا بحانت حسنة عسرت أجر لك يبهل إلى 700 ضعف يتعزز في التأجري لكن ناي صيام بجي كاربي كالي دفولت إلا فإنه لي وأنا أجزي به له صيام باللجاتاتو بزوحيو من صام رمضان إلى من النبي عليه الصلاة والسلام رمضان دس أمسب إيمانا واحتسابا بالإيمان والاحتساب يعني ربي عزيز وإفرد غيرو إلو آمينو واحتساب كاب ربوين أجري كركبي إلو دس أمه غفر له ما تقدم من ذنبه يا سلام نيزا حلف ذنبخاس يغفر لك لاي سخلو ذنبتات زنبرب بزا صيام زيا بزا شهر رمضان زيا تأتون كلا ذنبخا يغفر لك هذا فضل عظيم ولذلك نزي يوم دماني نزي سلز فولت يوم تم قداموت سلفنا الصالح تم علم زلوم تم فرح رب زلوم رمضان دو نركب نابولو يشاقلو زا رمضان زيا تنركبا يا رب يبلو مخنياتو انتاي سلزلو مغفرة الذنوب سلزلو رمضان كتبت صحابي عدلي ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام من كابتي فضائلنا صيام تايلوم للصائم فرحتان لهم الصوامي كلت حاجوسالو فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربي كتفطر كل خاص امكاوعد كان الحمد لله لكات حجوس عند لقاء ربي دماني مس ربي ترخب كلخا زلو معلت دما شعوف لي زخنا حاجوس دماني على كمالتيو معناتو ناي صيام ناي اجرناتو تعاصاصفو كتريون كلخا ابزي غزيزي فرح عظيم الله مالتي عبي حقوس الله صيام جنة إلى من النبي عليه الصلاة والسلام الصيام جنة مالت وقاية مالتي مكلا خلي كاب حو جهنم عبي مكلا خلي بمنتهي تقبر الله بالصيام والتا مكلا خلي مالتي إذن
هذا الصيام يا أخوان بزوح ثمرات بزوح فوائد يزلوا. أولا تكفير الذنوب له ذنبتات يغفر لك، رفع الدرجات درجها كبيبل، تربية النفس على الصبر، نفس خاوين ناي صبر المداخن دي أسبالو حما أول فتات وين زنبورم بسنك الصيام صبري مهر كابت زنبورو يقارز كابت حماق طبايات مالتي وي كابت حماق لمدتات زنبورو. إذن تربية عبي ممهاري آزا صيام زيان كثروا الشهوة سمعتات كاكحتات كادماني دسبرلو، بمعنى أبتا رب زدليا أبات راح كم تقعس تخون. كمون تذكير الغني بحال الفقير بفلايت أمي خان تدعو علكا أبزي جزيزي توم أحال نايتهم فقراء نايتهم سأنو كيبلعو زوعلون زحادرون بالمعالتات دتون حس كندمنتاي يشجروا مخانومين هذي كابتي مدرسة نايسيام نوصدو مالتيو. كمون تربية الإخلاص، إخلاص كتجبر أمونكو خان أمونكو ربن زلكا ركب كل أجزين إخلاص نخلو كادما عباي مدرسة صيام طرح كابز بالله عند ستن تقارو صلو زي كونه كاب كله رب زقطعون تقطبوا ليو. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه إلى النبي عليه الصلاة والسلام. انت دعا حاسود دزارب بحاسود دمسكر انت دعا خوينو التي مبلعن مستاين مقدافو لرب زقدس هيكونه كوادعا انت دعا صيام صيمكا التحمق زنبرة كالمدتات حاسود وي زي رأى خيري انت بلو زنبركا حجي خمدرسة رخيبكا تمرت رخيبكا كتقارج وزقباكا انت دادي تقارج خويكا جن كابل عن مستاين مقراس كاس ولا حنت زقدس هيكونن تاي مالتيو. إذا صيام زيا راح نايز بالله عند ستن حسي زي كونه حتى ناي قلبها حتى ناي ملحس كون نخلو مدرسة تمرتي أمالتيو. نعم إذن انت دا خمز زبالة باللي تاتالو خينو إذا صيام زي أبت الصيام دماني أجرتات نروح بولو أين إسونا أين إفتو زقونا دماني فليتنا نتي أجرتها زيادة تحفصلو أب صيام نير رمضان عندما خنا تكبرن كنسعر لنا. مثالي كابتي سنن مستحب زخونة فتو زخونة السحور لنا. سحور ليت تسيكا قدم فجر تبلع مالتيو. والنبي عليه الصلاة والسلام تسحروا إلو سحور بلعكم فإن في السحور بركة اللويلو. يعني تامت الساكا سنان رسول كركب يلكا ولا كخت بلع دليت يبلكان لكن ولا حنت تمر تخون ولا حنت ماي معقو تخون ستي كلها هذا فيه خير وبركة. تسحروا فإن في السحور بركة لهم. كمون فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر لهم. أمونقنا أمونقتهم سمت حفتن صيامنا زفلال يدما سحر مبلعي لهم. إذن بزح خيرات زلوئو سحور قليل غير كاون كرأي يقولون تي تاسعات كحت ملآن كلخا كتدالون كلخا تسولو كتبل كلخا مقبخا كتدالو خلا وي مقبخا كتدالوا خلوا دك نستيو تي سنة ناي رسول تبرك هذه تبهالي نزي خاتركب زلخا مالتيو. تسحور طرح كي تتأمي مبلع طرح زي كونس خير وبركة خمزلو أمر ناي رسول عليه الصلاة والسلام بخانون استشعار يدليو. نعم كمون كابتي سنة فتوز وخنا دما أب رمضان كونن كله قلتف الكأذان مغرب مسأخلة قلتف كختفتر هلكا. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لا يزال الناس بخير لهم سباسب أو خير اللو لهم ما عجلوا الفطر تلقى فطر ناتهم يقلاتفوا خينو جلسب كم أجري مسلو دكاس يلون تايده وخالني يلو كدونجي مدونجايو أجري زلو يمسلو لا عكسيو مقلتا في تأجر زلو تعجيل الفطر. وكابتخة فطر كلخا فتو زقونة ماي ويدماني تمر رطب شويت زقونة تمر انت دارقيبكا وي بتمري
كتفطر كجمر كلها دماني دبلت مالتي حجي زهلو زخت كبر كلها أجر لني نابلكا نزي سنازي نازكركا كتفتصمون كلها زيادة أجر تقسم مالتي كومون كابتفتو زخونة دماني دعاء تقبر عند الفطر ثلاثة لا ترد دعوتهم إلى النبي عليه الصلاة والسلام الصائم حين يفطر صوامي كفطر كله دعاء تقبر نفسها دعاء تقبر نحواتك دعاء تقبر نتهم زموتو زتفليوها أبزي جزيزي تقبر دعاء مستجابيو نعم كموين وارد دخنت مسبلعكا ما يمستخا ويحان تمر مسبلعكا ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تبل ذهب الظمأ نعم تسمئي حجي تلعلو وابتلت العروق تجمعوتو النقيتو زنبرد ماني حجي تركيسو وثبت الأجر رب دماني كابتم أجر زرخبو دما كاباتهم يقبرنا إن شاء الله تبل مالتيو عبدخون دعاء تقبرن كلها النبي عليه الصلاة والسلام زخل كل والله اللهم اغفر لي إن شئت اللهم ارحمني إن شئت يتبلني خا ربي تدعي لي خا غفر لي تدعي لي خا رحمني أي بهالني تايدان ولا عزم المسألة لهم يا رب اغفر لي يا رب ارحمني خاتبل أبزيها إن شاء الله نازل لنا خبر يا يبلو علماء خبري نعم دعاء له بحدش نخدماني خبري وثبت الأجر يا رب تي أجرنا دماني كابتم أجر زرخو خباتهم دماني خجبرنا إلكات نجر الله خبري بحدش نخدماني دعاء حازي إمالتي إذن أزي دعاء أزي كابتي فتو زخانيو ذهب الظمأ وابتلت العروق أو وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تبل مالتيو كالي أب رمضان كأتخلو زيادة كندالولو زلنا عبادة دماني صلاة التراويح قيام الليل دما زيادة باللي قالوا عمت ملو قيام الليل قالوا لكن رمضان دما فليتيا من قام رمضان إيمانا واحتسابا لما برمضان قيام زقبر بسجد سب صلاة الليل إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه إذا حلف ذنبها يغفر لك نعم كم وين الإكثار من تلاوة القرآن إكثار دماني تبزح تلاوة القرآن قرآن مقرأ دماني كل جزء قرآن كتقرأ لك قرآن كتقارص قبل كان زيادة دماني أبو رمضان دما تلاوة دماني تبزح مالتي والنبي عليه الصلاة والسلام كان جبريل يدارسه جبريل يموتو كل جزء معالتاوي يموتو سيدنا جبريل ناب رسول عليه الصلاة والسلام قرآن يقرأ مس رسول كوينو مالتي إذن هذا الشهر شهر القرآن مالتي كان يدارس النبي صلى الله عليه وسلم القرآن قرآن مس جبريل كوينو سني قرآن يقرأ نيرو إمام مالك دماني إلوم إذا دخل رمضان ترك الحديث رمضان تداعاتي سني حديث يقرأ نيرو وأقبل على القرآن ناب قرآن ترح يقرأ نيرو كل كتاب التنافق قال يقمطوا حجز شهر القرآن لهم أبتا قرآنهم يقرأوا مالتهم حجي زي شهر زي ناي قرآن يوزن صلاة الليل تسجد تا صلاة الليل كوا صلاة التراويح كومو دماني قرآن تبزح كومو دماني رب توفيقك دماني صدقة ولا واحد تدخل ولا توحد إفطار السائم الله قبلها خلو كامستم ناي تشارك ولا توحد ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام ابن عباس انتهي لهم كان أجود الناس رسول عليه الصلاة والسلام لقاس يوم نيرهم نعايا يبلون يوم تدعى مزيئة يهبو حتى ستنا عائشة خمي النيرن كامنا رسول دو وسدو حد اوان سني صيام نيرن حجي بزح هادياتات مجيون حجي زي عندك قستوب صحيا زي عندك قستوب صحيا زي عندك قستوب صحيا لنس كله توديو دحري فطور مسكونس نتاتب تصحنا بدت بلنيش تيقرب لنا تلا دي ترفت بلا ولا حنت تكودي ترفنا إلاتا حجي النبي عليه الصلاة والسلام دما كم يوم نيرم أجود انت رأمت يوم دماني كله دلوم دما يلقوسوا نيرم لكن يوم أجود ما يكون سي زيادة جود دقبر زيادة لكس دماس أب رمضان نيرو إذن أب رمضان دما بتادلاتك ولا توحد
تتصدق كم وين كابتي أب رمضان فتو زخنة ربي توفيقه حادثة بيعتكف العشر الأواخر تنعسرت مع التاد اللواء ناي مجرش رمضان أم مسجد آتيخا خلاص كان مسجد كي وصخا تحلفو مالتي اعتكاف بهال والنبي عليه الصلاة والسلام عشر الأواخر كساب كابز الدنيا زموتو زفلي كابز الدنيا زينا يقارصوان نيرو حتى يبلو بتاع أبتي ناي مجرش عدميهم عسرة معلتي اعتكاف جيروم قراءة القرآن مس جبريل دماني كلته جزء دماني قريئهم مالتيو إذن زيادة دماني رئي خفتي مجرشة خول كله شعور زيادة ختصحب لك مالتيو زيادة أب مجرشة مبزحتو جزء أب تفل ما زي كون ناي رمضان تبلجو أب تمجرشة دلوي كابتي زبالة دما ويدماني كتنقولو زلو سلاماي دما السيامو كيبالاشو الغيبة والنميمة كاب حميتا كاب متوقاس النميمة مالت زربا مبزح كاب تسمع كان مبزح مالتي كومو دماني أسب وشت متصراف وين أجرك هايقول لك النذر المحرم حرام زقني كمرأي تقارز كل جزء يزي لكن زيادة دماني كومون كاب كله وقت زد فعل كادماني ترحق مالتي كومون أمجبي إسراف زي مقبار ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام تايلم إذا كان يوم صوم أحدكم صيام دحر كوينو حادث بسني فلا يرفث ولا يسخب له أي تعرف حماق أي زارب له فإن سابه أحد ولا أحد تتصارف ولا قالوا ستدلي حما تدلي فليقل إني سايمانة أو ما إيلو كابو يلقس له إذن زي صيام زي يعني بزوح منزلة عبي فضيلة زلوئه ولذلك برمضان كتبتصح كلها عبي فضليه الحمد لله له سلاماي دحقوس رمضان دبصحنا له كله زبلجاتات سلازلوئه أقل أثار وينالو تي أعمال يتضاعف أب رمضان فولي زخنة أجري زلو مالك ورب سبحانه وتعالى نسأله أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح وبارك الله فيكم وصلى الله وسلم على نبينا محمد إن شاء الله هبزي أودينا لنا قلت الله